شوية. ما تمشي المدرسة؟ لا. ونوضي. لا. نوضي. لا. بغاتش تنوض. ميس أمري، صباح الخير. البارح نعست حتى 12، فقت مع 47 دقيقة. يلا نوضي. لا. ونوضي نوضي. البارح، ماشي غير البارح، ملي رجعت للسوشيال ميديا وانا تنتوصل بالميساجات ديال علاش ما بقيتيش كديري لنا الروتين ديالك الصباح، علاش ما بقيتيش كديري لنا الروتين ديالك الصباحي. انا الحمد لله غير ملي كنفيق في هذا الصباح، ما نكذبش عليكم، الصباح هو اللي كيدوز عندي صعيب، حيت كنفيق قلبي طالع وعندي الخاطر حتى شي حاجه. ونزيدكم، الا قلت لكم واحد الحاجة ما غاديش تثقوا بيا، راني كرهت واحد الحاجه. تخيلوا معايا، ميس امر ميس هديني، كرهت اعز ما عندي هي القهوه. ملي قبل ما نعرف راسي حامله بواحد السيمانة ولا جوج، بقيتش كندير القهوه. كنشرب القهوة بالحليب ولكن على برا، خصني شي بلاصة تكون spéciale باش نقدر نشرب عندهم القهوة بالحليب. ولكن ديك القهوة اللي كنت كنصاوب انا، ديك القهوة ديال الامراء، بقيتش كنحمل نشم ريحتها عندي في الدار. سبحان الله، كرهت القهوه. شنو اخر كرهت؟ لازم نتفكر. اخباركم؟ لونا ربحات، برافو. الروينه عندي في الدار، هادشي كلشي كتشوفو غيتحيد. راني كنصاوب، ما نقدرش دابا نوريكم هكا، راني كنصاوب واحد الديكور. التلفازه شوف فين كاينه، كاينه لهيه، non، كاينه هنا، ها هي التلفازه، ها هي، ها هي. شفتوا هاد الكحله هادي غادا تحيد من تما وغدار في بلاصة اخرى، حيت راني كنصاوب. اختي، فاش كتكون الدار دارك كون غير بقيت فكره، شتي فكره، ما كيكونش عندك داك بزاف ديال les options باش تصاوبي. ولكن فاش كتكون الدار دارك، كل مرة كتجيني على حاجة تنصاوب حاجه. المهم، شنو بغيت نقول لكم ميس امورس؟ عندي لكم واحد الخبر خطير.